suite, Picasso et Braque vont interpréter géométriquement les formes naturelles. بغاو يعبروا les formes naturelles كما شفنا في الطابلو بريسيدون. Rabattre la perspective. هنا جاو العكس ديال la Renaissance. Rabattre la perspective. شنو هي rabattre؟ remettre à plat، يعني ندير واحد الحاجة en à plat ما تكونش عندها la perspective. Et déroger à la loi de l'unicité de point de vue. هاد جورج براك وبيكاسو كانوا دايرين قطاع اولا دايرين لابوندون ديال لونيسيتي دو بوين دو في اللي معروفه. ملي كنقولوا لونيسيتي هي شي حاجه اللي كتكون معروفه عند الجميع، واللي معروف عند الجميع هو ملي كنشوفوا واحد الحاجه كنقدروا نشوفوا شنو قدامنا، ما نقدروش نشوفوا شنو موراها. هما جاو قطعوا هذه القاعده هذيك وبغاو يديروا قاعده جديده اللي هي كيعبروا بها في هذه الحقبه الفنيه ديال الكوبيزم. نزيدوا ندرسوا شي شويه. اون ديستانج جينيرالمون 3 بيريود، كاين 3 ديال البيريود اللي معروف بهم هذا الكوبيزم. كوبيزم سيزانيان حيت تسمات على بول سيزان اللي هضرنا عليه دابا عاد، اللي كان في الحقبه ديال ما قبل التشعيبيه بري كوبيزم. En 1906-1909 les demoiselles d'Avignon, nouvelle figuration des volumes sur une surface plane. هاد الطابلو اللي كتشوفوا قدامكم السميه ديالو لي دوموازيل دافينيون، وهانتوما كتشوفوا الفلسفه اللي هضرنا عليها دابا عاد بريزونتي في هاد لوفر. شنو كنشوفوا؟ اول حاجه كيبان لنا بلا، ما كايناش لا بيرسبكتيف. صافي ها هي كتضح لكم مثلا في واحد من الاعمال الفنيه ديال هاد الكورون ارتستيك الكوبيزم. صافي عندنا الكوبيزم اناليتيك فير 1910 ملتيبليكاسيون دي زونغل دو فيو. ها هو التعبير الاخر عاوتاني كوبيزم اناليتيك تحليلي فير 1910 ملتيبليكاسيون دي زونغل، كاين تعدد ديال الزوايا. نرجعوا عاوتاني المثال ديالنا، ملي كنشوفوا حنا من هنا راه كنقدروا نشوفوا غير اللي قدامنا، بصح هما ملي كيبغيو يعبروا على الزوايا من لي زوتر كوتي مثلا كيديروها اون ميم طون سيمولتانيمون، اون ميم طون كيديروا لي ديفيرون مولتيبل ديال لي بوين دو فيو. Cubisme synthétique vers 1912 compréhension nouvelle des objets، واحد المفهوم جديد ديال على الاشياء. volonté de trouver les éléments essentiels d'un objet. كانت عندهم volonté. شنو كنقولوا على volonté؟ شنو هي؟ الرغبه. très bien. volonté de trouver les éléments essentiels، يعني عندهم الرغبه باش يلقاو العناصر المهمه اللي كتكون كتعبر بها واحد لوبجي. نرجعوا للكوبيزم سيزانيان. cette période marque le début des premières formes géométriques. هاد لا بيريود كانت هنا كما نقولوا تماركات او تسجلت لي فورم جيومتريك كما كان قال سيزان. disait traiter la nature par le cylindre, la sphère, le cône, le tout mis en perspective, soit que chaque côté d'un objet, d'un plan, se dirige vers un point central. غير هو هنايا بول سيزان كان كيحاول ولا كان هو الفلسفه ديالو كيشرك مثلا ما بين لا بيرسبكتيف اللي هي شويه خيال كما كنشوفوا تما، وما بين تكعيبيه، حيت هو جا في واحد الحقبه اللي هي بري كوبيزم اللي هي ما قبل التكعيبيه. داكشي علاش من بعد خدا جورج براك وبابلو بيكاسو منو هاد الفكره ديال انه تريتي دي فورم ناتوريل افيك دي فورم جيومتريك وبداو هاد الحقبه ديال الكوبيزم. Il est considéré comme le père هاد بول سيزار، كيتعتبر الاب الروحي ديال الكوبيزم حيت منو انطلقوا. amorçant une des recherches بدا il a commencé une des recherches plastiques les plus révolutionnaires اللي هما كانوا اكثر ثوريه في المجال الفني او في المجال السباق du XXe siècle. Georges Braque 1882-1963 dans le viaduc à l'Estac. كما كتشوفوا داك الطابلو سميتو لو فيادوك à l'Estac par Georges Braque. غادي نحاولوا نديروا له واحد الاناليز تحليل بسيط باش نعرفوا شنو كيقصدوا من هذا لا تكنيك. عندنا réalise une œuvre multiplicité des points، حاول انه يبدع واحد العمل الفني اللي يكون فيه بزاف ديال لي بوين دو في، اختلافات ديال لي بوين دو في كما كتشوفوا تما. لي ميزون اون دي بوزيسيون كونتراديكتوار. هنا المنازل اللي كنشوفوا في هذا الطابلو لا بوزيسيون ديالو كي دايره
كونتراديكتوار. دار جايه عكس على الدار الاخرى. لاحظتوا دار كتشوف هكا ودار تشوف العكس. كونتراديكتوار. Ce sont les couleurs et les lignes qui construisent le tableau. ها هما عاوتاني هنا كيزيدوا يوضحوا. شنو قال لنا هنا؟ Les couleurs et les lignes الالوان والخطوط qui construisent le tableau. هما اللي كيكونوا هذا العمل الفني. Cézanne était intéressé à la simplification. Cézanne كان مهتم بالبساطة ديال les formes naturelles en leur forme géométrique essentielle. هاد les formes اللي هما naturelles كيرجعهم les formes géométriques. Comme les peintres cubistes, il a voulu traiter de la nature par le cylindre, la sphère, كما قلنا déjà. وعطاو exemple هنايا un tronc d'arbre peut être conçu comme مثلا واحد الجذع ديال الشجره. شنو ممكن فاش تدخل؟ شنو الفوق؟ الجذع ديال الشجره. سيلاند. الجذع ديال الشجره راه الاصل ديالها سيلاند اسطواني راها واضحه. شنو عندنا فوق؟ اون تيت هيومان. فين ممكن انها تدخل؟ تيت هيومان، سفير اكسيتيرا. صافي واضحه الفكره كيفاش بدات مع بوسيزون. السفير ماشي دائري، دائري سهل. السفير هو الكروي. صافي. عندنا الحقبه ديال الكوبيزم اناليتيك التحليليه. La première phase marquante du cubisme fut le cubisme analytique 1908-1912. هذه هي الحقبه اللي كنتعرف بها كما قلنا ديجا. كي سو فولي اون اناليز دو لا فورم اللي كان من خلالها باغيين يوضحوا التحليل ديال الشكل دوبجي pour le reproduire à l'aide de formes géométriques باش يعاودوا يخدموه بالاشكال الهندسيه اللي كتكون سامبل بسيطه تيل كو لو كوب واللي اعتمدوا على الكوب اكزاكتومون يعني على لا فورم كوب. داكشي علاش تسمى الكوبيزم. لا كولور اي بريسك انيكزيستونت. هنا واحد الملاحظه على الكوبيزم اللي هي او لا نقدروا نسميوها التصفه. دابا نشوفوا لي كاركتيرستيك بلاستيك لانهم ما كاينش الكولور كما كنعرفوا. كاين جوست لا تانت مونوكروماتيك دو غري. شنو هي لا تانت مونوكروماتيك؟ هادشي دابا تشوفوا في لا جرافيك. مونوكروماتيك هي احاديه اللون، يعني كتحس بلون واحد كيدور تما. يعني نقدروا نقولوا مثلا فونسي، كلير، اكسيتيرا. كندخلوا لو نوار ولا ندخلوا لو بلون باش نخدموا على لا تانت اللي هي مونوكروم اللي هي احاديه اللون. او لا عندنا مثلا بعض الخطرات كانوا كيستعملوا لو بلو او لا لوك. شنو هو لوك؟ سمعت؟ فوالا هادشي كاع اللي قالوا سي فغي، ولكن هو بالضبط باش نبقاو عاقلين عليه هو اللي كيكون الكولور ديالو بحال الصدى. هانتوما كتشوفوه تما، هذاك هو اللي كتشدو به لوك. صافي. او ليو دو ميتر لاكسون سور لا كولور، عوض ما انهم يركزوا على لي كولور كانوا كيخدموا هاد لا تانت مونوكروم اللي فيها الغري او لا لو بلو او لا لوك. Le cubisme analytique est porté sur les formes comme le cylindre, sphère, cône, afin de représenter le monde naturel. Au cours de ce mouvement, les œuvres produites par Pablo Picasso et Georges Braque partagent des similitudes stylistiques. Georges Braque و Pablo Picasso كانوا كيمشيو في نفس النطاق، ماشي بحال لي زوطخ ارتيست اللي كانوا معاهم، ولكن هاد الجوج هادو بحكم الصداقه اللي كانت بيناتهم حيت هما كانوا دي زامي. جورج براك وبابلو بيكاسو كانت عندهم نفس التشابه ديال الاسلوب ديالهم في الخدمه. هاد الطابلو هذا ديال فيولا ان بيتشر 1910 ديال جورج براك. لو كوبيزم سانتيتيك، هنايا الحقبه ديال التكعيبيه الاصطناعيه او المركبه، حيت كانوا كيعتمدوا على لي زوبجي كوتيديان باش كيديروا واحد التركيبه ديال ان طابلو. هنا ولات لا تكنيك مغيره على الكوبيزم اناليتيك. صافي واضحه الفرق بيناتهم. هنا كاينين دي زوبجي، لاحظوا كاين الكولاج، لان قبل الكوبيزم اناليتيك ما كانش فيه هاد لي تكنيك ولا هاد لي زوبجي اللي كيستعملوا بهم. Considérons que le cubisme analytique a été une analyse des sujets، اعتبارا ان الكوبيزم اناليتيك كان هو واحد التحليل ديال الاشياء. Le cubisme synthétique est plutôt une insertion de plusieurs objets، ولكن هنا الكوبيزم سانتيتيك هو واحد التدخل او لا تدخل ديال لي زوبجي، insertion de plusieurs objets les uns dans les autres.
يعني كاين accumulation نقدروا نركبوا اوبجي على اوبجي سولون ليكسبرسيون ديال لارتيست اللي باغي يوصلنا من خلال العمل الفني ديالو. Le cubisme s'est dirigé dans une période synthétique entre 1912 et 1919 révélant le célèbre peintre Juan Gris. منين خرجت هذه الحقبه ديال الكوبيزم سانتيتيك بينت لنا واحد لارتيست اللي كان تعرف بها ماشي بحال الكوبيزم اناليتيك اللي كان معروف بها جورج براك وبابلو بيكاسو. هنا كوبيزم سانتيتيك عطاتنا واحد لارتيست اللي سميتو خوان غريس، هو اللي بان في هذه الحقبه ديال الكوبيزم سانتيتيك. سات فاز انترودوي لو كولاج دون لوفر. هنايا كان بان الكولاج تلصيق في الاعمال الفنيه، حيت قبل ما كانش هذا الموضوع في المجال ديال الصباغه. لو كوبيزم سانتيتيك a été la deuxième branche من بعد الكوبيزم اناليتيك principale du cubisme, mise au point par Pablo Picasso et Georges Braque, Juan Gris et d'autres entre 1912 et 1919. Pour la première fois, grâce à lui, le collage a été considéré comme faisant partie des beaux-arts. هنا كيعبروا وكيعطيونا التاريخ ديال الكولاج اللي ما كانش كيتعتبر كما نقولوا عمل فني. منين جاو هاد المجموعه ديال الفنانه في هذه الحقبه ديال الكوبيزم سانتيتيك، عطاو قيمه لهذا العمل الفني اللي كيتخدم بالكولاج بالتلصيق، وكانت لا بروميير فوا كيتخدم فيها هذا الكولاج هذا ودخل في المجال الفني. Par ce mouvement a été le premier à utiliser du texte. وكذلك كانوا الأوائل اللي يخدموا لا تيبوغرافي تكست في العمل الفني ديالهم. قبل من هذه الحقبه هذه ما كانش ممكن انك تدخل التكست في العمل الفني ديالك dans ses œuvres. Et avoir recours à des techniques mixtes. وكذلك يستعمل تقنيات مختلطه، يعني ماشي غير لا بانتور، يقدر يستعمل لي جورنو مثلا يلصقهم، يقدر يستعمل شي اوبجي، يستعمل بزاف ديال الحوايج كتسمى تكنيك ميكس واحد العمل الفني. utilisant plus d'un type de support، ما كيستعملوش غير تيب واحد ديال السيبور dans la même pièce في نفس العمل الفني. opposé au cubisme analytique، العكس ديال الكوبيزم اناليتيك. هما كانوا كيشوفوا l'objet من جميع النواحي، وكاين بزاف لي ديفيرون بوين دو فيو en même temps simultanément en même temps كتعطى في لوفر. اما بالنسبه للكوبيزم سانتيتيك كان ما فيش هذا الشونجمون الكبير من ناحيه ديال لا بيرسبكتيف والبوين دو فيو. هنا عندنا لا ديرنيير برونش ديال الكوبيزم اللي هي كوبيزم اورفيك. كوبيزم اورفيك اللي خرج منه واحد الكورون ارتستيك سميتو l'orphisme ou le cubisme orphique est un terme inventé